السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيدة واحوال طيبه، ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. وقبل ما نبدا الفيديو هذا بغيت نقول لكم شكرا بزاف على les likes ديالكم و les commentaires وكاع الدعم ديالكم، هادشي بحد ذاته راه كيفرحني، ونتمنى الخير لاي واحد، والله يسخر لاي واحد باغي شي حاجة ويوصل ليها يا ربي. واللي بغيت نوصل لكم اخوتي، بغيت نهضر لكم على الدجاج النيت. يعني هاد الشهور هادو ديال شهر 12 وشهر 1 وشهر 2، حاليا دابا راه البيض ناقص. يعني راه ما يتحدى اي واحد يجي يقول لي راه الدجاج عندي انا كيبيض ويوميا وهادي وهادي. دابا الدجاج ناقص حاليا. انا الدجاج دابا انا نفس انا طرا ليا هادشي هذا، البيض ما كنلقى، يعني ما كنلقاش البيض بزاف. يعني يلاه الا طلعت البراكه كنلقى ديك 3 د البيضات، 2 د البيضات في النهار. يعني الدجاج اول حاجة كاين اللي انا عندي دابا حاليا الدجاج عندي في البداله، هذه اول حاجة. وثاني حاجة كاين البرد، من ناحية البرد العش ديال الدجاجة ما كيكونش سخون، بالرغم ان كنعطي للدجاج مثلا السودانية، الشيح، يعني اي حاجة كتسخن الدجاج كنعطيها لهم علف البيض، يعني اللي فيه دوك البرودويات اللي كيسخن الدجاج باش يبيض. ومع ذلك ما كيكون البيض قليل. يعني راه البرد يعني كيقضي على، يعني واخا تهلا في الدجاج يعني كتكون واحد النسبة قليله ديال الدجاج. وكاين اللي عنده الدجاج حابس من البيض، يعني واخا الفيومي اللي كنقولوا الفيومي كيبيض ولا الاسترالوب ولا شي حاجة، راه كيجي واحد الوقيته راه ما كيبيضش. يعني انت مثلا كتسمع ديك الدجاج الفيومي كيبيض من 180 بيضة حتى 300 حتى 240 بيضة. الا جيتي تحسبها حنا في العام راه عندنا 365 يوم، يعني الا جيتي تحسبها غتلقى واحد الشهرين ولا 3 شهور ما كيبيضش فيها. يعني راه ضروري كيكون في واحد الوقيته ما كيبيضش فيها. وهادشي اللي بغيت نوصل لكم. واللي بغى يشري ما يشريش مثلا الدجاجة يقول لك راه واجدة البيض باش تعطيني البيض في هاد الوقيته، يكون على غادي يضيع. يعني ما غاديش يعطيه داك البيض كيف ما كنقولوا اللي غاي يصور له الدجاجة بالثمن اللي شرا به الدجاجة. احسن حاجة دابا انه الانسان شنو يدير، هو يشري مثلا اعتزكات ديال 3 شهور ونص، 4 شهور، يعني و 3 شهور كاع، 3 شهور باش كيكونوا في شهر 3 يكونوا واجدين بالنسبة، وكيكون كنقولوا كتكون الدجاجة في طور العطاء ديالها، يعني كتكون بدات كترشم البيض وفي نفس الوقت تيتبدل الجو عليها، وكيكون في الوقت ديال الدجاج باش كيبيض. يعني راه كنعرفوا الموسم ديال الطيور هو في شهر 3 باش كيبداو الفراخ، كاع الطيور كيبداو في شهر 3 كيبداو يبيضوا، باش كيكونوا في شهر 4 كيكونوا مزيانين، كيكون البيض موجود، كلشي موجود الحمد لله. وهادشي اللي بغيت نوصل لكم. وكاين اللي غيصارحكم بهاد القضية هادي وكاين اللي ما غيصارحكمش بها، حيت راه كاينين شي ناس ماشي كلشي الحمد لله، راه عندنا ناس مزيانين كيصارحوا باي حاجة كيصارحوا بها، وكاين اللي عاوتاني الله يهديهم ما كيقدروش يقولوا هاد القضية، هو شنو الهدف ديالو، هو خصو يبيع وصافي. هادشي اللي كاين. وبغيت نقول لكم بارطاجيو هذا الفيديو هذا خوتي باش يوصل لكلشي، ونتمنى الخير للجميع، وشكرا لكم بزاف. وما فيها باس تخليو واحد like و commentaire وفرجه ممتعة.